بونجور. احنا عملنا ايميسيون الو بوبي. في الايميسيون الو بوبي انتوما لي برو تتنجم تسالوني ان كيستيون تكنيكمون. احنا اليوم عندنا كيستيون نتاع سونيا باتبوت. لا كيستيون نتاع سونيا اي اس كو سور لونغل ناتوريل نجم نعملو ابليكاسيون نتاع جيل كولور. Bien sûr Sonia, sur l'ongle naturel, tu peux aussi faire une application gel couleur, mais il faut faire une bonne préparation avec la boomerang blue pour que tu ne l'ongle naturel. À part ça, il y a un band, gel polish band, pour fixer le couleur ou l'application sur l'ongle naturel. On bat tes gel polish base et top. Tu as deux applications. Toute l'application est 2 minutes dans la lampe. Bien sûr, tu as la couleur, le gel couleur, la couleur, l'application de gel couleur, il dans la lampe 4 minutes, مش 2 minutes. خاطر le gel couleur عنده plus de pigmentation، حاجته بالأكثر وقت باش يشيح تحت la lampe. الابليكاسيون كان عندك ان بانسو جويده ينجم تكون انت تعمل 3 à 4 ابليكاسيون، خاطر ماهيش كيما ان بانسو مانيويلمون، ماهوش كيما البروش اللي في الوسط الفيرني بيرمانونت. ومن بعد لا فينيسيون تنجم تعملها افيك لو جيل بوليش بيس ان توب مره اخرى ب اون couche تعملها في الاخر pour la brillance ou pour fixer la couleur bien sûr. sinon الحاجه اخرى اللي تنجم تعملها c'est le soak off magnétique. Le soak off c'est aussi un top gel, mais le top gel هادي عنده une protection UV. So la couleur اللي انت حطيتها la couleur اللي انت حطيتها ما عادش تتنحى وما عادش تتبدل. اوكي هذه باش نوريكم sur notre nez trainer de magnétique. لونغ ناتوريل عندها البتريخيوم. شو البتريخيوم؟ يلزمك تتنحى. بعد تاخذ البومرانج بلو باش منها الكوش لونغ ناتوريل تليمها اون فوا. نحى الغبرة، تاخذ un nail wipe. Sur le nail wipe نحطو nail cleanser pour enlever la poussière et pour désinfecter l'ongle naturel. من بعد sur l'ongle naturel نحطو le band. Le band تتنجم تتخليها هكاكا و ديريكتومون تعمل ابليكاسيون تاع البيس، مي اوسي تتنجم تدخلها دون لا لامب الترا فيولي. لي بور تتحلو شويه ولا كوش تلصق، الكوشات اللي يجي من بعد يلصقوا خير. عندك لو شوا وي ولا نو. انا عندي لامبليت انا باش نخليها كو 30 سكوند. انا توا باش نعمل ابليكاسيون نتاع جيل بوليش بيس ان توب. لا بروميير كوش يلزم يكون جويده. جو مي اكسكوز خاطر الناي ترين نتاعي ركبتها من قدام على خاطر لوتر كوتي ما ركبليش على الطاوله، مانيش كونفورتابل ياسر. جويده برشا خاطر لو بلو فان لابليكاسيون احسن اللي الكولور من بعد يشد. ما تنساش تعملها من قدام.30 secondes dans la lampe. على خاطر احنا باش نخدمو sur un ongle naturel،
جو بريفير تعمل دو كوش بيس اند توب. علاش؟ خاطر باش نعملو كوم ان بيتي رونفورسمون نتاع لونغل باش من بعد لا كولور يشد اما خير. على خاطر كان باش تعمل اون ابليكاسيون نتاع البيس اند توب نتاع جيل بوليش لونغل يقعد فليكسيبل ومن بعد لا كولور ينجم يقشر بلو فيت. توا باش نعمل دوزيام ابليكاسيون زاده ماهوش خشينه. ما تدخلش في الكوتيكول، اخذ 1 ملم ولا نص مليمتر بعيد من الكوتيكول، مس لونغ كامله، وبيان سور مرة أخرى ما تنساش الهير لاين. مرة أخرى 2 minutes. قعدت 2 minutes ونص تحت لومبليت. مرة أخرى ديزولي على الابليكاسيون كيفاش. نعاود نزيد شوية ديال كولور. كان عجبتك لا كولور كيما هكاكا نجم تخليها جوست اون كوش، مي أنا كان نشوف من كري نقص لي هوني شوية، فباش نزيد عليها شوية. ما تنساش مرة أخرى الهير لاين. مرة أخرى 2 minutes ونص LED أو بيان 4 minutes UV. كما قلت لكم من بكري باش نعملوا لو توب جيل توا تتنجم تختار بين الجيل بوليش بيس اند توب أو بيان سوك اوف. انا بيرسونيلمون عجبتني لو سوك اوف. علاش؟ على خاطر الجيل كولور كيما قلت من بكري عنده بوكو دي بيغمنتاسيون، ولا بيغمنتاسيون هادي نحب نخليها في لونغل، ما نحبش اللون هادي تتبدل خاطر في تونس فما برشا شمس، و افيك لو سولي لو يو في لا كولور تتنجم تتبدل. نفوت توا لا كولور شويه باش لا كولور ما يفسخليش بعدا لو كوتيكول. نعملها في اللونغ كامله وما تنساش مره اخرى لو هير لاين. في لا لامب يو في تخليها 3 دقائق. انا توا نجم نخليها دقيقه من بعد باش نحي الكوش كولونت افيك لو بريب ان وايب، خاطر لو بريب ان وايب ينحي الكوش كولونت اللي قاعدت نتاع التوب جيل. نايل وايب بريب ان وايب. Voilà. Merci Sonia pour votre question. اللي حاب يشارك على émission تاعنا Allo Poppy يعملنا un message privé sur notre page وأنا نجاوبكم avec un vidéo. Merci البنات وميرسي سونيا بكبوت وإن شاء الله عجبتكم. Bon week-end les filles. Bye bye. من بعد تعمل لا كولور، تعمل ما نعاودوش. من بعد باش تعمل دو ابليكاسيون نتاع الفيرني بيس نتاع سو حطيت النيل ترينر في جنبي